تعالوا نشوف الحالة دي مع بعضينا. عيان عنده 62 سنة جاي بريكارنت respiratory upper respiratory tract infections وweight loss ومالتيبل lymph node enlargements without tenderness ومعاه هيباتوسبلينوميجالي. الشكل ده لما الاقي مالتيبل lymph nodes كده اهوت وهيباتوسبلينوميجالي وويت لوس احط احتمالات هيموبيتيك مالجنسي. peripheral blood smear بتاعته بينت predominant lymphoblasts with multiple smudge cells. السمادج سيل دي خليه شكلها بقايا خليه كده، لا احنا عارفين نشوف السيتوبلازم بوضوح ولا النيوكلياي، بتبقى بقايا بتبقى في الليمفوسيتيك او ليمفوبلاستيك ليوكيمياز، تبقى ابنورمال ليمفوسايتس يعني كده من نتيجه المالجنسي. فواضح ان دي حاله ليمفوبلاستيك ليوكيميا او اكيوت ليمفاتيك ليوكيميا، ومعاها ليمف نود انلارجمنت وهيباتوسبلينوميجالي، وعندها ويت لوس وعنده ويت لوس وكل الفيتشرز دي. اللاكتيك دي هيدروجينيز والبيليروبين والريتيكولوسايتس كانوا عاليين. ده معناها حصل هيموليسيس. الكومباينيشن ده يقول لي فيه هيموليسيس حاصله، يعني الريتيكولوسايتس بتعلى ليه؟ لما الار بي سيز تتكسر. خدوا بالكم احنا كنا في الليمفوسايتس ونقلنا على الار بي سيز. دلوقتي البول مارو بدا اكتيفيتي بتاعته بتعلى، الريتيكولوسايتس زايده، تكسير الار بي سيز يعمل لي باليروبين. الريتيكولوسايتس دي والخلايا اللي طالعه لسه فريش من البول مارو مليانه لاكتيك دي هيدروجينيز بيعلى، تلاقيه انديكيشن للخلايا اللي بتبروليفريت في البول مارو. طب ايش نقلنا من هنا لهنا؟ نبدا نفكر مع بعض. احتمال ان يكون الليمفوسيتيك ليوكيميا الموجوده او الليمفاتيك ليوكيميا الموجوده عامله وات از كولد اوتو اميون هيموليسيس معاها، وده ممكن جدا. هيماتوكريت كانت واطيه ما نتيجه الهيموليسيس اللي شايفينه. مين كورباسكر هيموجلوبين كونسنتريشن از هاي. دي حته تخليني افكر في اوتو اميون هيموليسيس. الانتي بوديز بتروح ماسكه على الار بي سيز، ويجي السبلينيك ماكروفيج تبدا تاكلها، تهبش منها حتت، تاخد حتت من السيل ممبرين. فالهيموجلوبين في تركيزه في الخليه بيزيد، ما انا عمال اقطش من بره وحجمها بيصغر، الخليه بتبقى مايكروسيتيك غالبا، ونسبه الكونسنتريشن بتاع الهيموجلوبين فيها بيزيد، لان هي حجمها توتالي بيقل نتيجه انها الانتي بوديز اللي ماسك ده الماكروفيج في السبيت تحاول تاكله وتروح واخده بالسيل ممبرين، فتبقى سفيروسايت كده الخليه ساعات الريد سيل معاهم، وتلاقي تركيز الهيموجلوبين طالما انا عمال اكل منها من بره التركيز بتاعه هيزيد اهو جوه هنا اهوت يزيد. المين كورباسكال هيموجلوبين برسنت يبقى عالي. كومز تيست بوزيتيف ده يؤكد وجود انتي بوديز، يمشي مع السيناريو ده ان حاله ليمفاتيك لوكيميا ومعاها هيباتوسبلينوميجالي وويت لوس، وبعد كده قلبنا على الار بي سيز، يعني هي في بروميننت ليمفوبلاست واضحه وسمادج سيلز بتاع الليمفاتيك لوكيمياز، ولكن في هيموليسيس واضح حاصل. والهيموليسيس ده من النوع المعين الاوتو اميون اللي بوصف لكم فيه، بيعلى فيه المين كورباسكال هيموجلوبين كونسنتريشن برسنتج، والكوم تيست بوزيتيف يؤكد وجود انتي بوديز. What is the most likely cause او diagnosis لهذه الحاله؟ هي اوتو اميون هيموليتيك انيميا حاصله في حاله ليمفوسيتيك ليوكيميا، يعني دي most likely acute lymphatic leukemia induced autoimmune hemolysis او autoimmune hemolytic anemia. لما بيبقى فيه autoimmune hemolytic anemia بيبقى الاوزموتيك فراجيليتي بوزيتيف، والدايركت كوم تيست الاثنين بيبقوا بوزيتيف. طبعا الكوم تيست ده بيديتكت وجود الانتي بوديز. السمادج سيلز اهي شكلها او باسكت سيلز بنسميها are most often associated مع abnormally fragile lymphocytes في حالات الليمفاتيك او الليمفوسيتيك ليوكيمياز. فيبقى انا عندي هنا هذه الحاله من الحالات اللي هي انترستنج جدا، حاله ليمفاتيك ليوكيميا ومعاها اوتو اميون هيموليسيس، موطي لي الهيماتوكريت، بعليل المين كورباسكال هيموجلوبين كونسنتريشن برسنتج عشان قلنا بتتاكل من بره بالانتي بودي اللي ماسك في الممبرين، ويزود تركيز الهيموجلوبين فيها لان حجمها توتالي بيصغر، بتتاكل من بره. كوم تيست كان بوزيتيف،
انديكيشن للهيموليسيس واضحه، وانديكيتورز لوجود الليمفوبلاست اهي للليمفاتيك لوكيميا واضحه. فكل دي يمشي مع اوتو اميون هيموليسيس، غالبا اي جي جي ميدييتد اوتو اميون هيموليسيس بسبب الاكيوت ليمفاتيك ليوكيميا. الحقيقه هنا اهوت في صوره ثانيه للسمادج سيلز حبيت ابينها لكم وهي صغيره، بالاضافه اللي لسه شايفينها كبيره اللي هي بتبان يعني انا واخدها هنا مكبره السمادج سيل اللي بتانديكيت فراجايل ليمفوسايتس. ولكن الكيس واضح ان فيها حاله هيموليسيس مع حاله ليمفاتيك لوكيميا والكون تيست بوزيتيف. This is typical case of hemolytic anemia induced by يعني الهوت اجلوتينينز او الاميونوجلوبولين جي غالبا بتبقى هوت، بتمسك في الار بي سيز وتعمل الهيموليسيس اللي احنا شفناه في هذا السؤال. والى اللقاء مع السؤال القادم باذن الله.